في البداية إذا كان هناك من كلمة فهي كلمة ترحيبية لجميع الحضور، وعلى رأسهم ضيفنا الليلة ضيف محافظة الأحمدي، الضيف الكبير مسلم محمد البراك. هذا الرجل الذي قدم للكويت، قدم الكثير وضحى من أجل الكويت. هذا الرجل صاحب مقولة حريتي أعز، حريتي أنا متنازل عن الحرية مقابل كرامتي. هذا الرجل الذي أصبح زعيم المعارضة الكويتية، هذا الرجل اللي أحبه الشعب الكويتي، حضري وبدوي شيعي وسني. يمكن مو الكل يتفق مع مسلم البراك، لكن الكل فرح لخروج مسلم البراك لسبب أن هذا الرجل أمضى سنوات يدافع عن الشعب الكويتي. هذا الرجل ليس مكانه السجن، السجن لسراق المال العام وليس لمسلم البراك الذي كان قدره أن يدخل السجن حتى يكون في مصاف الزعماء السياسيين. اليوم قدر كل زعيم سياسي لابد أن يدخل السجن، وهذا طريق الزعماء، ومسلم مشى بهذا الطريق. لذلك لا نستغرب حب الشعب الكويتي لهذا الرجل اللي بإذن الله كما عهدتموه سيواصل من أجل الإصلاح السياسي في البلد، سيواصل الطريق رغم الكلام اللي نسمع من هنا وهناك، ولكن كلنا ثقة أن أبو حمود والرجال الوطنيين سيقومون بتغيير الوضع السياسي في البلد. اليوم الكل مستاء من الوضع السياسي في البلد، جميع الأطراف، لكن بإذن الله بوجود مسلم، وجود الرجال الوطنيين، نستطيع أن نجعل الكويت أفضل مما كانت بإذن الله. أنا اليوم حرصت على إقامة هذا الحفل ل3 أشخاص على شرفكم كلكم، على شرف مسلم البراك، وفرحة بعودة أخي سعد بن كرام، وفرحة بخروج أخوي أحمد الدمخي من السجن. فلذلك شرفتونا، وبإذن الله بعد قليل نتناول طعام العشاء على شرف أبو حمود والحضور، ونتمنى الجميع أن يكونوا متواجدين معنا. السلام مرة أخرى على أبو حمود. شكرا.